مرحبا بكم. اليوم قررت باش نعمل لكم اون روتين تان كونتورينغ بيكينغ هايلايتينغ حاسيلو لي بيتينغ كل كان تحبوا تفرجوا حاجه تجيب بها. هي جي ابليكي اللوسيون تونيك هذا من عند كود اليانس coton plat. ومن بعد j'ai appliqué ma crème 112 jours nourrissant confort من عند نيفيا. الكريم هذه تحفون ننصحكم بها والتونيك il est encore sous test. De toute façon je vais vous faire une revue sur le blog dès que je termine tester les produits. Donc باش نبدا donc directement بالفond de teint. وهوني عندي le fond de teint de chez Vibo Royal Skin. fond de teint هذايا جديد. il est disponible en 3 teintes وهذا اللي عندي اسمها Royal Skin 3 beige. il n'est pas mal. انا جربته مره ولا اثنين جو كوا، هذه ثالث مره. دونك جو لي ابليكي مع نص النهار وكي روحت من الخدمه الستة سي بون تونو باهيه من نص النهار للستة. الحقيقه مازلت ما جربتوش كلي نهار كامل باش نشوفو شنو يعطي. Donc je vais l'appliquer au doigt tout simplement. Je vais faire 2 couches fines à la khatre. C'est un fond de teint en fait moyenne couvrance. Hydratant, puis des huiles pour les peaux sèches. Même si j'ai la peau mixte mais عرفتوها حكايه السكين نتاعي حاسيلو الحاله الحليله اللي فيها اللي انا في الشتاء ما نجمش نستعمل مثلا دي فون دو تان مات على خاطر. Donc je vais appliquer la deuxième couche. على خاطر il marque les zones de sécheresse اللي في وجهي notamment هوني وهوني وهوني حتى le contour des yeux يولي ساك على الاخر في الشتاء حاسيلو. donc je m'oriente vers les fonds de teint lumineux hydratants. هو ما بيناتنا انا يعجبوني برشا الحقيقه ce genre de fond de teint. Donc une occasion تخليه لي البو نتاعي باش في الشتاء تستعملهم خاطر يعجبوني برشا. دونك فوالا باش ناخذ البيوتي بلندر نتاعي اللي انا بليتها من قبل وناخذ اللي قاعد و جو في تابوتي pour vraiment كل شيء il se mélange, il se fond sur la peau parfaitement. باش نبدا توا في الكوريكسيون دو تان. كيما تشوفوا ماهوش il n'a pas une très grande couvrance, une couvrance moyenne. donc باش نبدا توا في الكوريكسيون دو تان. باش ناخذ الباليت نتاعي هذايا دو شي فيبو كيف فيها 4 كيما قاعدين تشوفوا هكايا. 2 كونسيلور، واحد غامق واحد فاتح. ان هايلايتر اون كريم اللي حكيت لكم عليه في البلوغ والكولور هذايا فيولي pour camoufler les taches. Donc انا باش نمشي اول حاجه بالكولور الغامقه. j'ai commencé à le creuser déjà وباش je vais l'appliquer هوني في البلايص حاسيلو لي نستحق un peu plus de couvrance. Ou par la même occasion, ouais, il est très crémeux هذايا puisque j'ai توا le contour des yeux très déshydraté. Les couleurs الغامقه اللي باش نعمل بها الكونتورينغ donc les points d'ombre في الوجه. donc le contouring c'est le jeu entre ombre et lumière en fait. هو la girl ولا a girl ولا ما نعرفش شنو اسمها برو كونسيلر في التانت توست. باش نحطو هكا على يدي خاطر بون ها هو كيفاش il est assez هكا consistant ولا كيفاه. donc je vais un tout petit peu le chauffer sur le dos de ma main. donc باش ناخذ البانسو هذايا بلا ناخذ هكا je prends un tout petit peu de matière ونجي je vais l'appliquer هوني. هنايا الدخله هذايا نتاع الحنك هو en fait il faut créer هكا un trait d'ombre باش يطلع لنا لي جو نتاعنا شويه ونظهروا عنا هكايا حنيك مزيانين. دونك التكنيك لا فاموز تكنيك اللي انت تعمل هكا
tracer votre trait. ما توصلوش لفمكم خاطر مش حلو. il faut compter هكاكا دو دوا تاخدوا زوج صويبه من فمكم لهوني طف وتقفوا. نفس الحاجه باش نعملها من الشيله الاخرى. دونك باش تجي هوني فاتح وهوني فاتح ويجي في الوسط هوني الغامق. في الفرون un trait هكا نجم تقول ليجي قد ما يبدا جبين عريض قد ما تنجم تزيد تعرض شويه من التري هذاك. وبيان سور في خشمي باش نجيب من الحاجب ونهبط الحاجب ونهبط. خليوه جويد كي تهبطوا برشا لهوني راهو يجي عراض ليس تعمل الخشم. دونك سي با كونسيي. دونك فوالا هذه هي الطبلبيزه اللي ولات توا لازمها برشا وصعبال. تاخذوا البيوتي بلندر نتاعكم وانا جو في كومونسي بار استومبي لي بارتي كلير تو سامبلومون على خاطر بيوتي بلندر نتاعي سينون كان نعمل بالغامق تتمسخ وما عادش نجم نعمل بالكلير. دونك نبدا بالكلير ونفس التكنيك نفس الحاجه. on tapote on n'étire pas la matière. هكا وبعد نرجع نزيد ونبدا توا في البارتي الغامقه. البارتي الغامقه اول ايتاب تعملها في الاستومباج اللي هي فو تابوتي لا طلعوا لا تهبطوا على التريبيدو هكا. Vous prenez votre temps, vous tapotez haka. Déjà vous voyez la différence. Ensuite, deuxième étape, vous tapotez ou تطلعوا الفوق. jamais تهبطوا اللوطه. ما كاينش يجي احساس مش يجي احساس يجي لي في نتاع لومبر هذاك كانه لحنيك طايحين. دونك واحنا بالعكس نحبوهم طالعين. هذاك علاش نعملوا لو كونتوري. دونك نطلعوا الفوق هكايا. فوالا وهذايا نرجعوا التالي لوين الشعر. نعمل على مرايه كبيره دونك مانيش فاهمه روحي برشا هكا. وهوني كيف نهبطوا مش نطلعوا حتى بلوتي خذات بايع سيلو من الكونتورينغ. فوالا الخشم بيان سور. فوالا هذايا البارتي هذايا نتاع البيوتي. باش نبدا جوست نفرطون لي كولور مع بعضهم ونحصلوا على ان شيء ناتوريل لو بلو ناتوريل بوسيبل بيتر. من بعد شنو عندي بانسو هذايا خديته من ان سيت شينوا هو 3 دي بانسو ريتو كيفاش عامل. دونك تحفون برشا هذا نسيت انا هو السيت اما ياسر تحفون. دونك باش نكمل j'estompe avec faire fondre les couleurs au colle مع بعضهم pour un effet naturel le plus naturel possible bien sûr. voilà هذه البروميير ايتاب نتاع الكونتورينغ كريم. ليتاب الثانيه اللي هي لو بيكينغ اللي نتصور سمعتوا عليه برشا. لو بيكينغ هو لو fait de mettre beaucoup de poudre translucide على les points de lumière et surtout le contour de l'œil. donc pour fixer l'anti-cerne ou il est conseillé pour les peaux grasses pas pour les peaux sèches sinon ça va marquer les zones de sécheresse. donc انا نستعملوا juste على les contours des yeux هكا خاطر كي نستعملوا في بلاصه اخرى نستعملوا شويه هكا على الزون تي. اما هوني مثلا ما نمسش هوني ما نمسش sinon il va marquer mes zones de sécheresse. وباش نستعمل الفيكسينغ باودر نتاع فيبو. هذه بودره جديده باش نستعملها اول مره معكم.
خليت انا ديجا حضرتها فيها بيان سور القيبات هذوكم و كوم سا و جو في لابليكي بالبيوتي بلندر نتاعي البارتي حسيت شو البارتي نضيفها. Je vais commencer à l'appliquer. Un petit conseil avant de faire le baking ولا حتى باش تعمل poudre فوق l'anti-cerne نتاعك كان il a déjà filé dans les ridules باش تحط انت البودر راهو باش تزيد vous accentuer cet effet معناتها قبل ما تحط vous tapotez un tout petit peu avec les doigts ومن بعد تحط البودر نتاعك فوالا نحط على البارتي تجي في ليلتين هذي كل بعد باش نحيوها راه بالبانسو مش باش يقعد. Je vais l'appliquer هوني التي زون et voilà. Entre temps اللي هي خاطر elle doit être posée pendant un petit moment وبعد نحيوها هذيك اللي باش نعمل لو بيكينغ. Entre temps elle se pose et là je vais faire mes sourcils où je vais utiliser cette lovely petite palette de chez Lovely, palette eyebrow جديدة فيها هذوما اللي تعملوا بيهم الحوايج بكل et voilà. هذه هي فيها بودر وفيها كيلفار معناتها pour illuminer le dessous معناتها des sourcils. فيها البانسو فيها un petit crayon وفيها نقط. donc انا je vais utiliser le pinceau fourni avec باش نستعمل بيان سور اول حاجه السير. جربتها انا ديجا وعجبتني له. Je pense que vous voyez la différence. un pinceau plat كيما هكايا باش نستعمل البودره اللي في الباليت et je vais l'appliquer sur mes sourcils. Retirer l'excès نتاع البودره نتاعي بقى كابوكي هدايا من عند كاتريز اديشن ليميتي قديمه ياسر تحفونه غسلتها 10,000 مليون مره حسيلو عندها برشا عندي ياسر تحفونه ياسر طياره الكابوكي نتاع كاتريز وكان باش يعاودوا يعملوا اديشن ليميتي فيها كابوكي هكايا ننصحكم تاخدوا منها. donc le reste انا j'ai poudré juste le dessous de l'œil ou zone T. Le reste de mon visage je vais le poudrer avec le poudre de chez Maybelline Smooth All in One Shine Free Cake Powder. Une quantité où je poudre le reste du visage tout simplement. Et elle apporte un tout petit peu plus de couvrance. Et là, alcool. Ça donne pas un teint cakey. Ne vous inquiétez pas. J'ai eu le contouring en crème. Elle est amenée, on va l'accentuer, on va le fixer. Donc je نستعمل البهامة ماما من عند ببل مع البانسو هذايا دو شي ايكو تولز. شي خالي نحبو برشا البانسو هذايا. حتى البودر برونزانت هذه ياسر تحفونه مفيهاش دي سوتون اورانجي و elle est mate
وتقعد بالكدا. دونك باش نرجع على كل بلايص اللي استعملت فيهم الكونتورينغ اون كريم وباش جو ابليكي لو كونتورينغ نتاعي. تك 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 فوالا. قلت لكم مانيش عارفه اسكو لا كولور elle ressort vraiment كيما انا قاعده نشوف فيها. ما نعرفش اسكو vous voyez des démarcations والا لا. البلوش puisque je vais appliquer un highlighter وكل والفون دو تاي اللي un tout petit peu lumineux donc اخترت باش نستعمل un blush mat هذا من عند سليك c'est le Pixie Pink 936 ياسر تحفون. هذايا الغوز مزيان غوز بيبي هكايا ولا كيفاه ياسر مزيان ياسر بيغمونتي. تونو نتاعو تحفونه حتى كي باش تجيو تابليكي لو بلوش تعملوا نفس التكنيك اللي هي هكايا. علاش ما تعملوش هكا؟ على خاطر تنجموا تطلعوا هوني شويه بلوش يولي مش حلو و يديفورم لو فيزاج. من بعد نرجع بالكابوكي نتاعي جو ستامبلو تو باش ندخل الالوان الكل مع بعضها. وبعد نتعدى للاكثر بارتي تعجبني في الطن خلي في الكونتورينغ. مو جادور الكونتورينغ ديجا راهو اي جوتيليز سا تو لي جور مش الكونتورينغ كريم اما البهما ماما ولا اي برونزور. c'est que كي عملت فون دو تان obligatoirement نعمل une petite touche de bronzer en poudre ما فيهاش. c'est genre obligatoire pour moi. donc باش نستعمل الهايلايتر هذايا جديد من عند فيبو. بالحق فيبو هبطوا برشا حاجات مزيانين جدد ننصحكم تمشيو تجربوها au magasin. déjà باش نعمل لكم فيديو je vais présenter quelques produits coup de cœur. البودر هذايا الجديده هذايا illuminateur highlighter في دي سوتون دوري ياسر مزيان. واش نستعمل البانسو هذايا اللي لقيته في كيت حاسيلو هذايا زاد اول مره نستعمله معكم. وباش نجي فوق البلوش يجي هوني في العظمه هنايا بالضبط نطلع بشويه برك فوالا. il reflète bien la lumière ou il est assez subtil ماهوش très pigmenté de telle façon j'adore appliquer هوني انا في خشمي. منحبش j'aime pas appliquer هوني تعجبني في خشمي شويه هوني même si j'ai هوني normalement si vous voulez. نرجعوا بالكابوكي و on tapote هكايا pour faire fondre le tout هكايا مع بعض. ما تبداش خط كونتورينغ خط بلوش وخط لازم يبدا كله فوندو هكايا مع بعضه باش يجي مزيان باش يجي بنين. دونك فوالا هكا الطن نتاعي وفي باش نوريكم زاد ان ماكياج كو جو في براتيكمون tous les jours on the go ميك اب. دونك نعملو بشويه صالي عينيا خاطر عينيا صغيرين ديجا وياسر مزيان وياسر تحفون ما يتحقش برشا حاجات وانا نحبو برشا. والمكياج هذا باش نستعمل فيه لا باليت نيكد تو باش نبدا بالباز. وهذايا عندي الاي شادو بيز من عند فيبو ابيض يذكرني فك لي بانسو نيكس جامبو ميلك ولا شنو اسمه هو. هذي زاده اول مره نستعملو طيحته حاسيلو كسرته وعملت فيه باش نطلع شويه حوايج بزياده باش نحط شويه هنا الخدمه نتاع لي فار. اول حاجه باش ناخذها هي ان بانسو فلوفي مش في البرشا معناتها ملموم شويه. هذه لقيتها في كيت من عند سيت شينواز اللي خديته. باش ناخذ لا باليت نيكد تو باش ناخذ الفار هذا اللي اسمه تشيز جو بونس
C'est ma couleur de transition préférée pour tous les jours. باش ناخذ شويه بالبانسو وباش نبدا على الكرو بوبيير نتاعي وباش نطلع شويه في العظمه نتاع العين شويه برك باش نطلع معاها باش نوسع عيني شويه. Donc voilà, je l'applique ainsi où j'étire un tout petit peu la matière لبرا. عندي هدايا من عند اسونس لي بانسو اسونسيي تعرفوني وباش ناخذ الكولور هدايا فير فوالا شنو اسمها حاسيلو هكا ارجون حاسيلو كولور فاتحه ودو بريفيرونس هكا ايريزي بور إليميني البارتي هذيك نتاع العين اي فوالا. فوالا ونرجع بالبانسو الفلوفي اللي كنت نستعمل فيه واللي انا ما قلتوش. بون سي با غراف جو برون ان اوتر و نفس الحكايه جو ستامب بانسو هكا plat comme vous voyez où il est assez rigide. هو déjà c'est le pinceau fourni avec la palette et كده باش ناخذ le noir de la palette هذايا ضعف لي في حاله je m'excuse. نحي l'excédent de la matière و je vais l'appliquer على الليني نتاع الشوافر نتاعي هذاك il va هكايا يوسع العين. Voilà. كيف كيف جيستامب بنفس البانسو نطفو شويه باش ناخذ نفس الكولور نتاع ترانزيسيون اللي خديتها بيليكا و جو لابليكي تحت عيني مع الشوافر اللوطانيين. ça donne هكا un effet fumé للي فوالا. باش ناخذ ان كريون بلون ولا نيود كيما نتوما تحبوا. انا عندي هدايا جديد دو شي فلوريل ان كريون بلون. Le mascara, je vais utiliser une nouveauté Zeta de chez Vibo, c'est le Queen Size Mascara Maximum Volume. Ah ouais. Bon, نتاعو هاك شويه recourbé وخشينه على الاخر. Bien sûr, comme avec ça, ça marche en bas.